أزل في الأول خليكم كطاووس أسا غنخدم تحزبت وسروال يعني سينتور بور البونطالون جي l'équipe la récupération de récupérer ça سينتور تقديمت مكاس تواليم تقديمت هكا تقدم اتكزماغ هذا هو كتذكرا دو ريكوبيرير والزلاكي دو ريكوبيرير والزلاكي نسى الخيط المكرامي سوا 10,000 الخيط مكرامي نحواج 6 الخيوط من 6 المترات على حساب لاطايت طمقران كل يوم القسيس يخدم نحواج ثيم قسين نحواج عيون الفيل بورتور سوا شو نشود ذاكي تنشود دكا ندملاغ تنشود تنشود ذا تنشود الرسوم تاعي غتنخدم على الباسبور كي تبغى هاد الساليغ الخيوط ني اد نوغا الغروان يعني نعاود اد نكزم 6 الخيوط من 6 المترات هذا قلال اد نوغا الغروان هذا كان سوالي نسوليثان هذا يوان 2 3 4 5 إذا كان ندملا كيف نسوليها غنطفي الخيط من 6 المترات نخدمها بالسين ومن بعد كي دير الماستيس غادي نشكشم ذا هكا هكا سونس انفيرس على لونفير ديال الماس داكي ومن بعد نشكشم الخيط هكا داكي هذا من بعد هذا هكا هكا هذا ملي يكشف هذا غادي يخدم هكا شغل قناص النبله تورا نسكرو في كل الخيوط هاكي غادي نبدو الخدمه هذا نسوليد الخيوط نيا هذا يون الخيط سي 3 4 5 6 كل خيط نخدميتها في السي تورا نحواج 4 الخيوط هكا مزوره غادي نخدم النبله نغ ديك السيت في الباط بس نخدم هكا 4 هكا هذا بس نخدمو كيسو فلاس غادي نسالي هكا الخيط سداول وغادي نتلمس ني الخيوط ني هذا خطر الخيوط دي مقرانين خدميت 6 مترات ما تنوقما بسين هادو غالن 3 مترات هذا نسوليثيت سعداتيت نخدم لا دروات ولا ادنوغال سازلماط نخدم هاك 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 ادنوغال هادي نسالي حتى نخدموها نعاودوها نتزكنا نخدم الخيط هكا في السينه كي نتلمست هكا نعاود الخيط كي نصب فلاس تنسى ديكار سنين تلمست غادي نجبد كنغطي خلط ديكي وكي هكا نوال سيف سوزلما نخدم هكا كات نخدم هكا كيسوفلات نسادي تلمس داكي نسادي سيا هي سنين تلمست هكا نجبد نركا نعاود ديك قناص النبله نستعرف قناص الغرزه المسطحه سقبايليت كاين يسمى غاس ديك السي تاع الباط نخدم هاك نكات ومن بعد نسخن الخيط سوفلاس بدا ديال الخيط نيه سوفلاس يار سنين تلمست غادي تشد الخيط الساليغ النانو وهكا راني كات هكا السد سوفلاس الخيط هكا السد داو هكا
هكا يسمحو نصيفي سنيوة كهني هو ما نشطوه خاطرش قشاغ رمان وانوك ذي وراغن معليش تبنك ذي وراغن هكا ذليكي سميس تاكا يوكذا شقشاغ سميس رمان توتولا افريدا مزوارو نوحد نسلحات انتي ديالكو فوسي لا نخدم دوزيام تور نيغ فوسي انكسين الخيوصيا سي الجهة تايفوس سي الجهة الزرماط انا نكسين هاك نخدم نشريك الخدمة غنس لو بلا اونصومبل سقانصروميل نسقبايلي تيك السيطة الباط يكشركل نيغ الغرزة المسطحة مشتركة هذا جيغ سيناكي السينسيا تورد نروح ورث المستاكيد نبدو نخدم هكا نسلحو زاد 5 سنتيمتر 6 سنتيمتر كيني خدمة 6 نتيكي 6 الغرزة هكا 6 تكرسيوين ديال الباضين ومن بعد وندملها الموديل ملي كنخدم مقروضين داخل تورا عفان خماون دوكي بوسي خاطر تسوى على سميس الوقف وفيلمي هذا بوسي نخدم خفيف تورا بوس 3 هادو غالا تصب الخيوط نكساكني هادو غالا اهن الشركة اميك يدفديغ افريد امزوارو هذا ديجا نشطو حاجة نخدمات ديجا 6 دقايق الا قد جاهم 4 دقايق ني غنمشي خدمة مقرون ثاني كذا لا فينيسيون هذا داين سهلين من فوق لا سينتور كي ونداوي ولا الحوايج الكاشبو لقيت انا مجديين نيغ المريا ياكل الفاز تقرايث الكازوز نيغ تقرايني تمكخان هكا اتنشبح اتنار الفاز حاجه لا ريكوبيراسيون هتا تورا غننكس سينسيا كاين كنخدم يوم فريده نخدم يوم فريده نكس هاد السلحو غموا غنشتكي وما 5 دوا هكا باك تبدو الخدمه نتمقرونت قيمه مديدي هذا نكمل نخدم لي لو بلا نخدم يفوس هاد النغاصة ظلمة هكا هاد ندمسنا هكا يعني سي نخرب هكا كسي هكا كي نبدا نفوق إذا كنت تحفظها ما يفوق الخيط أنا كنخدم ما نرنو الخيط نخدم هكا نتفابريكي في نصراكا ندمسين الخيوط ني لما الخيط ناخد الخيط هكا هنا للساق هذا داكي غامي نتكمل لي نو بلا كنقص دوكا غلافه كي بك ندير نشطوح هكا نتكمل الخدمه اما نبدا نسنقاس بكا غنخدم ان في داكي نمشيو ندير لا سينتور دي نريكوبيري دوزال ني داك تنضكر لا سينتور حتى نخدم الثايض سلا ريكوبيراسيون هكا عقلي صافي سميت تبدير لا سينتور كري درتها في الوحده حتى تنضربها لي فوكات 3 سوايع تقريبا دياس حتى نحصل تورات فوكا خاص تخدم
لا فينيسيون مي تفوكها ونتي تزيكنا غير كلي ميك اطفى. هذا تولي داكين كفاتيد مازال دخما كان هكا لا باغيت هاتان امكيتي نبدا هاتنفوك هكا زد نخدم وا ياك ما تكشمتو سروال زد دياس سوسوا تباتي تكمل هذاكي هاد نوال تاني كنت نخدم لا باغيت باكا نبلا لا سينتور هاكي يعني هاد نخدم ان في هو كروازي لا دروات هكي لا كوش هكي ديالي في لا دروات تنكروز هكا نيوز نتكرسي تورا نجزم الخيوط هكي ومن بعد نصنطو سيت فيه هكا الحصول نخدم هكا ومن بعد نسيت فيه هكا هاتا لا سينتور نيتورين كفاتيت هاتا تاتي دخلنا دوك السروال تيدولي مدخلو سروال هاتا الحصول لا سينتور راني كفاتيت نقص السوالي مدخلو سروال هاتا ومن بعد راني تكشم هكا نتصح يعطيكم الصحة ميتقن ميفي راسنا ان شاء الله نيفا وحنين.